طول الشارع فارغ ورايا اقدر اخذ اليسار او الوسط، لكن اذا الشارع سيارات ورايا لا، ابقى على اليمين. على مود شنو؟ حتى اتخلص من السيارات اللي تجي بسرعة ويقومون يحجون او فد شي. هسه باعي، اكو سيارة جت وراي، مو صحيح؟ فايش راح اسوي؟ راح اخفف السرعة واخذ الجانب الايمن مالتي. على مود شنو؟ لان انا راح اتقرب من السيارات المقابليه، مسافة الامان عندي، واعرف شلون ال brake اخففه مثل ما احنا شرحنا. احسنت احسنت. هنا راح يجيني ايضا تقاطع، والتقاطع هنا رباعي لكن غير نظامي، زين؟ فاني لازم اكون شنو؟ اكون منتبهه، صح؟ مرات المرور يكون موجود، احنا يقول لنا سرانا، يقول لنا اطلعوا، والسرى المقابلنا من هناك على اساس يطلع هيج، هم يقول لا اطلعوا، بس هم ما يطلع هيج، وين يفوت؟ يفوت بهذا الفرع. فلازم اني اكون منتبهه على السيارات اللي راح تجيني، حتى السير مالتها شلون راح يكون. على كيفك، باعي ابو شو اسمه، هو هذا اللي اقصد. هسه على كيفك، خليه يطلع، يلا اطلع. ها ابو التاكسي وقف عارضنا، لازم نوقف احنا، بس على كيفك، يلا طلعي هسه شوية شوية بالتدريج، دباش على الحكي. احسنتي احسنتي. ايضا هنا شنو ناخذ؟ ناخذ هذا. اقف حكي اقف، الدنيا ما طارت. يريد هو واقف ويريد يطلع لنا من الجهة اليمنى وسرعه، ما يصير. انت شفت السياره، خلص، يعني انه لازم اني ابطئ، تطلع السيارة واطلع وراها، راح تنقلب الدنيا. شعب الله المختار، شنو يا الله. تمام، جيد، احسنت. لا مو هسه، بعد. شوفي ها، شوية شوية، فشي خفيف على كيفي. ليش؟ لان انا دا امشي بالوسط، بس شوية انطيها زايد تاخذ لل side الايسر، واكو ال side الايسر بالسيارات، فلازم اني اكون منتبه. مو يمك واقف هسه، على كيفك. ليش؟ لان هنا أنا عندي شنو؟ دائرة حكومية تشوفين، وعندي مطب، وعندي شارع نزله، او مثلا هم دا يطلعون من عنده، فلازم اكون حذره من عندهم. والدراجات اللي تجي من الصفحة من غير ما تحسي. طبعا انا يعني اكثر شيء اخاف من عنده بالشارع هو الدراجات، لانه ما تحسين بيه الا وطلع. هسه على كيفك، اخلي اطلع بالتدريج، طلع هو، هسه اني اطلع. تمام، احسنت. باعي، انا من بعيد اباوع، شو اراقب؟ شفت السيارة راح تطلع، هو اسبق من عندي هنا، اذا وقف لي طلعت، اذا ما وقف لي لازم اني انتبه، عرفتي؟ فهنا حكم السيارات الصغيرة ما ينتظرك يطلع، لكن هذا احتمال دا يشوف الشارع، دا يراقب، فاضطر انه يوقف حتى يفرغ الشارع، يلا يقدر يطلع. يعني يجوز ما يجي من هنا، يجوز غير طريق. هسه انتبه اني على طريقي، لان اني عندي سيارات، وعندي ايضا راح يجيني شنو عندي؟ تقاطع، مو تقاطع سيارات وانما عندي معبر، عندي فرع، عندي يعني هواي امور، يجوز سيارات توقف على الجهة اليمين وازدحامات، فلازم اني اكون منتبهه عليه. جيد، احسنت احسنت احسنت. قلنا سيارات الحمل شنو؟ ما نتقرب يمها. احسنت، على كيفك على كيفك، نبدي شوية شوية. بعد هذا حيكسر، شوفي، فانا شو اسوي؟ اكون منتبهه، يعني السائق مو من، طبعا هذا مش بالعرض هسه، لا يمك يمك اوقفي، لا هو يمنى لا هو يسرى، بربك هسه هي هاي السياقه؟ يحجون عن النسوان، اوف.